إذا إحنا رح نبدأ. طبعا انتهينا من درس الأمواج الصوتية. في هيك رح نوقف وقفة منيحة شوي مع الأمواج الصوتية. طبعا إحنا أخذنا في بداية إنه الصوت وتعريف الصوت. رح نبدأ مع الغزالة. تفضل غزالة، عارفين الصوت، حادثة الصوت. غزالة أنت معنا؟ يعني الصوت حادثة اهتزاز تؤثر في حاسة في حاسة السمع. تمام، شكرا لك يا غزالة. إذا هي حادثة اهتزازية تؤثر في حاسة السمع. أيضا كمان في عنا موجات الصوت اللي هي بتكون موجات صوت قابل للانتشار عبر أوساط مادية. ما هيك يا إيمان؟ شو هي الأوساط اللي بينتشر عبر الصوت، موجات الصوت؟ نعم، يعني تعريفها. يعني تقريبا هيك فيك تقول تخبرينا عنها. إيه. في إنه هي موجات طويلة تنتشر في الأوساط المادية، وتنتشر فيها جزيئات الوسط في اتجاه الانتشار الموجه نفسه دون أن تنتقل من مكانها. تماما، شكرا لك يا ريم. ريم، عفوا إيمان. ريم العموري طبعا هي ذكرت لنا إنه بتحتز فيها جزيئات أو ذرات الوسط. مين هن الوسط؟ شو الوسط؟ تهتز فيه بدها وسط مادي أو وسط أنسي غازي أو مائي. تماما، شكرا لك يا ريم. أيضا بيهتز في الوسط المادي اللي هو الصلب والسائل والغازل. لدي الحصون طبعا من الأمواج الأوساط المادية، أيهما تكون سرعتها أكبر؟ أي يعني الصلبي أم السائلي الأمواج أم الصوتية. الغازي؟ الأمواج أنسي الصوتية طبعاً هي في عندي إياه تنتقل الأمواج الصوتية في عبر المواد، عبر الوسط المادي اللي هو صلب والسائل والغاز. يعني سواء كان في الغاز في يعني بينتشر الصوت، وإذا كان في عنا سائل بينتشر الصوت، وإذا كان في عنا مادة كمان صلبة بينتشر الصوت. أيهما تكون أسرع؟ أنسي بالهواء. سرعة انتشار أكبر. أيهما تكون سرعة انتشار أكبر؟ سرعة انتشار أكبر أنا هي الماء أم الصلب أم الغاز؟ أنسي الصلب. تمام، إذا الصلب هي سرعة انتشار أكبر. سرعة انتشار أكبر ومن ثم. نعم يا محمود، تابع. بعد الصلب مين بيجينا؟ السائل بعده. بعد الغاز. تماما، إذا السائل هو بيكون أقل من الصلب سرعة انتشاره. ثم الغاز هي تكون أقل سرعة انتشار من الصلب والسائل. شكرا لكم يا رضي ومحمود. أيضا ننتقل إلى تصنيف الأمواج. نحن صنفنا الأمواج الصوتية إلى 3 تصانيف، ما هيك يا يمنى؟ ايه، أنثى أمواج صوتي وأمواج تحت صوتي وأمواج فوق صوتي. تمام، الصوتي شكرا لك. حسني الموسى راح يخبرنا إنه كيف راح يتم الأمواج الصوتية، يعني قيمة تواتر. التواتر بين مين ومين يتراوح؟ نعم أنسة. الأمواج الصوتية تواترها بين مين ومين راح يتراوح؟ يعني قد ايه راح يكون قيمة التواتر الأمواج الصوتية؟ إيه أنسة معك. بين 20 وال2000. 20 و20,000 هرتز. تمام، إيه أنسة. شكرا لك يا حسني. تمام، شكرا لك يا حسني. طيب يسرى الشيخ أحمد، الأمواج فوق الصوتية كيف تكون تواترها؟ أنسي الأمواج فوق الصوتي تواترها 20,000 هرتز. أنسي والأمواج تحت الصوتي 20 هرتز. طيب أحمد زيدان، كلام يسرى صحيح؟ أنت معك. أنت الأمواج الفوق الصوتية أنت تواترها أنت 20,000، لكن والأمواج التحت الصوتية أنت كمان نعم، تواترها أقل من 20. تماما. إذا هون بيكون عندي الأمواج فوق الصوتي أكبر، أعلى من الأمواج من 20,000. أما الأمواج تحت الصوتي تكون أقل من 20 هرتز. تمام، شكرا لك يا يسرا ويا أحمد. يعني
من 20 وتحت هيك بيكون الأمواج تحت الصوتي، ومن 20,000 وفوق الأمواج بتكون يعني أعلى من 20 يعني أعلى من 20,000 وفوق هي بتكون الأمواج فوق الصوتية. أيضا كمان إحنا أخذنا خصائص الصوت. خصائص الصوت إسراء جلو رح تذكرنا إياهن، عددي لنا إياهن التعداد. هي أنسي معي، أنسي خصائص الصوت، شدة الصوت وارتفاع الصوت وطابع الصوت. نعم، شكرا لك يا إسراء. أدهم أحمد رح يتكلمنا عن شدة الصوت. نعم أنسي. يعني احكي لنا عن شدة الصوت يعني كتعريف أو هيك شيء أو نتيجة. إيه أنسي الخاصية التي تميز بها الأذن أنسي بين الصوت القوي والصوت الضعيف. نعم، شكرا لك يا أدهم. إسراء طبعا كمان رح تتكلمنا عن ارتفاع الصوت. أنسي معي، أنسي هو الخاصة التي تميز بها الأذن بين الصوت الحاد والصوت الغليظ. نعم تمام، شكرا لك يا عزيزتي. رضية الحسون رح كمان تتكلم عن طابع الصوت. طابع الصوت هي الخاصية التي تميز بها الأذن بين صوتين متماثلين بالشدة والارتفاع من منبع صوتين مختلفين. نعم، شكرا لك يا رضية. طبعا لقيت كيف فينا احنا نميز بين هي خصائص الصوت، عددناها كتعداد وشرحنا يعني عرفنا كتعريف أو نتائج. أيضا كمان وقفنا عند حادثة الصدى. الصدى غزالي، تعريف الصدى. أنسي صدى الصوت. إنه تكرار سماع الصوت بسبب ارتداده وأنه عن حاجز مناسب. تماما، شكرا لك يا غزالي. أيضا يا إيمان العبد الله قال في عنا شروط حدوث الصدى، صح؟ إيه أنسي. شو هن؟ أنسي الأول وجود سطح عاكس حاجز متسع اتساعا كافيا. أنسي والثاني أن يكون بعد الحاجز عن منبع الصوت مناسبا لا يقل عن 17 ملي. متر مو ملي يا عزيزتي، متر. تمام، شكرا لك يا إيمان. هيك فقمنا في مراجعة درس الأمواج الصوتية بمساعدتكم. شكرا لكم جميعا.